أحييكم مرة أخرى من الولايات المتحدة الأمريكية وبالتحديد من نيويورك عنوان هذه الحلقة المنظمات الإسلامية الأمريكية أما قضية الإسلام وأمريكا أعتقد أنهما توأمين والرابط بين الإسلام والولايات المتحدة هي القيم القيم التي قامت عليها الولايات المتحدة هي القيم التي يدعو إليها الإسلام وهي الحريه، حريه الاديان بالدرجه الاولى، حريه التعبير، حمايه الاقليات، ونشر العداله بين فئات المجتمع. كون انني اربط بين الولايات المتحده كمواطنه وديني الاسلام كممارسه، اعتقد انها خلطه جميله جدا وخلطه حضاريه تثبت ان الاسلام له مكانه. وأن الإسلام ينتعش في أجواء الحرية وأن الإسلام يشيع الحرية والعدالة والمساواة، فكل يوم أعيش كمواطن أمريكي مسلم أكتشف الروابط الوثيقة بين هذه المنظومة الإنسانية التي أتت بها الولايات المتحدة لأبنائها وما يدعو إليه الإسلام. وهذا الزواج بين الإسلام والولايات المتحدة سيكون أفضل ما يناسب البشرية لأن قيم الإسلام هي قيم سماوية أتى بها الله سبحانه وتعالى عاشها الرسول صلى الله عليه وسلم ويجب أن يرتقي إلى مستواها المسلمون اليوم والولايات المتحدة هي تجربة ليست كاملة إنما تسير نحو الكمال في الواقع مهم جدا أن نعرف كيف بدأ الإسلام في الولايات المتحدة هناك روايات تاريخية تقول أن المسلمون سبقوا الذي يقال انه اكتشف الولايات المتحده كولومبوس وهناك بعض المخطوطات تشير على ان البحاره المسلمون كانوا اول من اتى الى الولايات المتحده هناك روايات ومخطوطات لكن في نهايه الامر نجد ان الاسلام جزء من تاريخ نشاه وتطور الولايات المتحده اصلا نظره الاسلام للعالم هي نظره تعايش ونظره احترام للتعدديه ونظره سلميه جميل. الله سبحانه وتعالى يقول في القران الكريم يا ايها الناس انا خلقناكم من, من ذكر وانثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اكرمكم عند الله اتقاكم هذه قاعده مهمه جدا قاعده انسانيه قاعده اجتماعيه قاعده سياسيه وقاعده يؤسس في كيفيه التعامل مع الاخر سواء شعوب او افراد او مؤسسات او دول، وهذه انزلت منذ عام 1400 عام، هذه قاعده مهمه جدا في كيف نتعامل مع الاخرين، نحن لا ننظر بعداء كمسلمين الى المجتمعات الاخرى ولا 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 مستعدة ولا نعاديها، انما الاسس في العلاقه اننا نحترم الخلاف الطبيعي بين الافراد والشعوب والمجتمعات، لكن ايضا هناك مصالح مشتركه، التعدديه في الاسلام هي صبغة وصفة ايجابية وليست انتقاص، معظم الحروب التي قامت بين الشعوب قامت على فشل قيمة احترام الاخر والاعتراف به، عندما تحدثت ان الاسلام والولايات المتحدة توأمان من حيث القيم التي بنيت عليها الولايات المتحدة، ونتكلم عن الشأن الداخلي، الولايات المتحدة فيها المجتمع الانساني. كل الاثنيات، كل آه هو مجتمع المهاجرين، اكثر تجمع بشري متنوع هو الولايات المتحدة، كيف استطاعت الولايات المتحدة أن تقوم بهذا النسيج الإنساني، لا شك أنها تجربة إنسانية قامت على مبادئ مهمة جدا تتطابق مع القيم الإسلامية، لكن الإشكال في السياسة الخارجية، نحن لا نتحدث الآن عن السياسة الخارجية وأنا من أشد المعارضين لسياسة دولتين ليس في, نعم في السياسة الخارجية لا يعني لا معلش. في السياسة الخارجية قضية نعم أخرى بعد الحادي عشر من سبتمبر وجدنا أن هناك اهتمام كبير بين أوساط المجتمع الأمريكي للتعرف على الإسلام أكثر من خلال المطالعة والقراءة ووجدنا أن الكتب المتوفرة عن الإسلام في المكتبات العامة الأمريكية التي يأمها عدد كبير من الأمريكيين قليلة جدا ومعظم هذه الكتب تضلل أو تسيء إلى الإسلام فنحن قررنا أن نأتي بمجموعة من الكتب عن الاسلام مكتوبه من مسلمين وغير مسلمين واسسنا لهذه المكتبه وقررنا ان نرسلها بشكل مجاني للمكتبات العامه الامريكيه في الولايات المتحده 16200 مكتبه عامه تخدم 300 مليون امريكي نحن استطعنا ان نوفر هذه المجموعه بشكل مجاني الى نصف مكتبات أمريكا بالنسبة لقضية الأخت عافية صديقي هي قضية لا شك قضية أمنية جنائية شائكة في عافية صديقي أصلها من من الباكستان حسب ما أعرف وهي الآن مسجونة في الولايات المتحدة وحكم عليها أحكام طويلة المدى بسبب يعني اتهامها بتورطها في أعمال بين قصين إرهابية نحن في كير نتابع هذه القضية ومكتبنا في نيويورك يعني يتابع القضية نيابة عنا في الولايات المتحدة وفي عام 2003 عفوا 2013 يعني خلال إن شاء الله الأسابيع القادمة سنفرد لها اهتمام أكبر حتى نتابع هذه القضيه وندرك ماذا يمكن ان نقوم به وانا في الواقع يعني شخصيا تدخلت في هذه القضيه دون ان اتحدث على وسائل <تصفيق> الاعلام <تصفيق> لا لكنني انا اطمن الاخوه والاخوات الذين يتصلوا انني شخصيا تابعت هذه القضيه على مستوى عالي في الولايات المتحده وحتى على مستوى دبلوماسي وان شاء الله عندما يكون هناك اخبار سنشارككم اياها